الصف الأول الثانوي، أهلا وسهلا بكم مع أول فيديو من مراجعات مادة اللغة الفرنسية للصف الأول الثانوي. وفي الفيديو ده هنعرض مع بعض كمية كبيرة جدا من الوثائق على الوحدة الأولى. مش هنضيع وقت وندخل على طول في الوثيقة الأولى. الوثيقة بتقول: Salut François, moi c'est Auguste Marcel. يعني أهلا يا فرانسوا، أنا اسمي أوغوست مارسيل. Je suis lycéen. أنا بكون طالب ثانوي. Mon père est docteur. والدي دكتور. Ma mère s'appelle Nicole. والدتي اسمها نيكول. Elle est prof de maths. يعني هي بروفيسور، هي أستاذة رياضيات. Ma sœur s'appelle Alaine. أختي اسمها ألين. Elle a 8 ans. هي عندها 8 سنين. Mon frère s'appelle Cyril. أخي اسمه سيريل. Il a 5 ans. هو عنده 5 سنين. Mon voisin du quartier s'appelle Daniel. وجاري في الحي السكني اسمه دانييل. Il aime le hand. هو بيحب الهاندبول. Mon camarade زميلي c'est Eric. إنه إريك. Il est aussi mon copain du foot. يعني هو برضه رفيقي في كرة القدم. نيجي للسؤال الأول. إيريك إيه؟ إيريك ده بيكون إيه يا ترى؟ هقول الإجابات على طول. إيريك بيكون ليسيان، يعني طالب ثانوي. عرفت إزاي؟ فرانسوا بيقول أنا طالب ثانوي، وصديقي إيريك وهو كمان صديقي في كرة القدم، معنى كده إن هو كمان طالب ثانوي. السؤال الثاني: أوغوست بو افوار. أوغوست احتمال يكون عنده. بو افوار يعني يمكن أن يكون عنده. يكون عنده إيه يا ترى؟ 8 سنين ولا 7 ولا 16 ولا 5؟ طبعا 16 يعني 16 سنة. عرفت إزاي؟ لما هو بيقول أنا طالب ثانوي. طالب ثانوي يعني في حدود 16 سنة. السؤال الثالث: دانييل دانييل بيحب التنس ولا الهاند ولا الباسكت ولا الفوت؟ لما تبص في الوثيقة هنا هتلاقي ان دانييل بيحب الهاند في السطر اللي قبل الاخير، يبقى هتختار كلمة الهاند. طيب السؤال الرابع: le père de Auguste. والد أوغوست سي اسمه ايه يا ترى؟ اسمه على طول مارسيل. الإجابة الأخيرة. هنيجي للوثيقة الثانية. Salut, je m'appelle Antoinette Hervy. أهلا، أنا اسمي أنطوانيت إرفي. J'ai 15 ans. عندي 15 سنة. J'habite à Nice. أنا ساكنة في نيس. J'ai une cybercopine. عندي صديقة إنترنت. Elle s'appelle Cécile. هي اسمها سيسيل. Elle est sociable et intelligente. إنها اجتماعية وذكية. Mais elle est nerveuse. لكنها عصبية. الجزء الثاني من الوثيقة: Salut, moi c'est Elsa. أنا إلسا. J'ai 16 ans. عندي 16 سنة. Je suis de Paris. أنا من باريس. Je suis ordonnée et timide. أنا منظمة وخجولة. Voilà ma copine de la gym. وها هي رفيقتي في الجيم. Elle s'appelle Hélène. هي اسمها إيلين. Elle est patiente. هي صبورة. Elle aime tout le monde. هي بتحب العالم كله، بتحب الناس. طيب أسئلة. إلسا أبيت إلسا ساكنة فين يا ترى؟ إحنا بنقول إلسا بتقول جو سوي دو باريس. أنا من باريس. إذن هي ساكنة فين؟ ساكنة في باريس. الإجابة الرابعة. السؤال اللي بعده: أنطوانيت و سيسيل سون. بيكونوا إيه بقى أنطوانيت وسيسيل؟ بيكونوا دو سيبر كوبين، رفيقتي انترنت. الإجابة الثالثة هتلاقيها فين؟ في السطر الأول فوق في الوثيقة. بتقول أنطوانيت جي اون سيبر كوبين إل سابيل سيسيل. السؤال السابع: إيلين إيه؟ إيلين بتكون إيه يا ترى؟ باسيونت ولا انتليجونت ولا نيرفوز ولا امباسيونت؟ تعال نشوف كده. إيلين بتكون إيه؟ بتكون في السطر الأخير على طول. إلي باسيونت. هي بتكون صبورة، يعني بتختار الإجابة الأولى. السؤال اللي بعده: نقط ايه سوسيابل. مين اللي سوسيابل يا ترى؟ تعال نبص كده هتلاقي السطر الثاني في الوثيقة من فوق بتقول إلي سوسيابل. دي مين يا ترى؟ ارجع كلمة تاني. سيسيل. يبقى سيسيل تكون سوسيابل.
بتكون اجتماعية. الوثيقة اللي بعد كده عبارة عن إيميل من سامح@yahoo.com إلى gina@yahoo.com. الأوبجي الموضوع mon prof de français، أستاذي بتاع الفرنساوي. Salut، أهلا، je m'appelle سامح، اسمي سامح، je suis élève au lycée السادات، أنا طالب في مدرسة السادات. mon professeur de français s'appelle كريم حسن، أستاذي بتاع الفرنساوي اسمه كريم حسن. il aime beaucoup ses élèves، هو بيحب طلابه كثيرا. surtout زياد وشادي، خاصة كلمة surtout يعني خاصة زياد وشادي. ils sont d'excellents élèves، هم طلاب ممتازين. زياد est génial et sympa، يعني زياد ده عبقري ولطيف. شادي est sociable et ordonné، شادي اجتماعي ومنظم. طب زياد بيكون ايه؟ على طول زياد est génial et sympa. شوف مين فيهم اللي موجود. الاختيار الأول جينيال، زياد بيكون عبقري. السؤال الثاني le thème de ce document est، يعني موضوع هذه الوثيقة بيكون ايه؟ بيكون mon professeur de français، يعني أستاذي بتاع اللغة الفرنسية. التم الموضوع ده أنا عرفته منين؟ من كلمة أوبجي اللي موجودة فوق. الموضوع هو le thème، الأوبجي هو le thème. موضوع الرسالة إيه؟ موضوع الرسالة أستاذي للغة الفرنسية. السؤال الثالث السادات إيه لو نوم، السادات دي اسم إيه يا ترى؟ طبعا هي دان ليسي، الاختيار الثاني. السؤال الرابع شادي إيه زياد نقط لو فرنسي، شادي وزياد مالهم بقى؟ طبعا هيبقوا ام لو فرنسي، الاجابه الاخيره. شادي وزياد بيحبوا الفرنساوي، ومع انها ما جاتش في الوثيقه، ما كانتش مكتوبه شادي وزياد بيحبوا الفرنساوي، لكن مدرس الفرنساوي بيحبهم جدا، وشادي شاطر وسوسيابل واردني، وزياد جينيال وسامبا. اذا الاثنين دول بيحبوا الفرنساوي. الوثيقه اللي بعد كده هي les élèves se présentent au nouveau professeur de maths، يعني الطلاب بيقدموا أنفسهم لمدرس الرياضة الجديد بتاعهم. مارتيال بيقول ايه بقى؟ بيقول موا سي مارتيال جي 15 et demi، يعني أنا مارتيال أنا عندي 15 سنة. جادور لو تونس اي لا ميوزيك، أنا بعشق التنس والموسيقى. مي جو ديتست لو جودو، لكن أنا بكره الجودو. جو سوي باسيون اي اوردوني، أنا صبور ومنظم. مارتيال بيقول موا سي مارتيال، أنا مارتيال جي 15 et demi، عندي 15 سنة ونص. جيم لو هاند جو سوي نيرفو، أنا بحب الهاند وأنا بكون عصبي أو متوتر. جاك بيقول جو مابيل جاك جي 15، أنا جاك أنا عندي 15 سنة. جادور لو تنس اي لا ميوزيك، أنا بعشق الموسيقى والتنس. مي جو ديتست لو جودو، لكن أنا بكره الجودو. جو سوي باسيون اي اوردوني، أنا صبور ومنظم. لوسيان بيقول جو سوي لوسيان جي 14 et demi، أنا عندي 14 سنة ونص وأنا لوسيان. جيم لو فوت اي لي مات، أنا بحب الكورة والرياضيات. جو سوي سوسيابل كوم مون بير، أنا اجتماعي مثل والدي. السؤال الأول لاج دو جاك سي، عمر جاك بيكون كام يا ترى؟ بيكون 15 سنة اللي هي 15، الإجابة الثالثة. مارتيال ايه بيكون ايه؟ مارتيال من صفاته ان هو نيرفو، اخر كلمة في السطر الاول، هتختار كمان الاختيار الاول. مارتيال ايه نيرفو. السؤال السابع لوسيان لوسيان بيحب ايه؟ مكتوب في الوثيقة انه بيحب لو فوت ايه لي مات، الكرة والرياضة. طب تعالى نشوف مين اللي مكتوب فيهم. مكتوب كلمة لو فوتبول، كرة القدم. لو فوت هي لو فوتبول، فهتختار الإجابة الثانية. السؤال اللي بعده نقط نيمبا لو جودو، في حد ما بيحبش الجودو، ده يا ترى مين؟ هو جاك الاختيار الرابع. الوثيقة اللي بعد كده برنار بريزونت سي كوبان، برنار بيقدم رفقائه. بقول جو فو بريزونت فريدريك، يعني برنار بيقول أنا أقدم لكم فريدريك. مون كوبان دو فوت، رفيقي في الكورة. إلى 17 هو عنده 17 سنة. إلي أردني، هو منظم. وبعدين بيقول سي كلود، إنه كلود. مون كوبان دو هاند، رفيقي في الهاند. إلى 15
هو عنده 15 سنة. il est timide et génial. هو خجول وعبقري. voilà دافيد. ها هو دافيد. mon copain de classe رفيقي في الفصل. il a 14 ans. هو عنده 14 سنة. il est romantique et intelligent. هو رومانسي وذكي. voici Étienne. وها هو إتيان. mon copain du basket رفيقي في الباسكت. il a 16 ans et هو عنده 16 سنة. il est sociable et sympa. هو اجتماعي ولطيف. طب كلود ايه؟ كلود بيكون ايه يا ترى؟ sociable ولا intelligent ولا ordonné ولا تيميد؟ تعال نشوف. كلود بيكون تيميد وجينيال في السطر الثاني في نهاية السطر الثاني. طب مين فيهم مكتوب؟ اللي مكتوب تيميد اللي هي الإجابة الأخيرة. طب رقم 2 إتيان جو وباسكت افيك. إتيان بيلعب باسكت مع مين يا ترى؟ مكتوب في نهاية السطر. برنار الولد اللي بيتكلم في الوثيقة بيقول إتيان مون كوبان دو باسكت، يعني إتيان رفيقي في الباسكت. يبقى إتيان بيلعب مع مين؟ مع برنار. يبقى لما نقول إن إتيان بيلعب باسكت مع، تختار على طول برنار اللي هو الولد اللي بيتكلم في الوثيقة كلها، اللي بيقدم أصدقائه كلهم. السؤال الثالث، فريدريك et برنار sont بيكونوا إيه؟ بيكونوا دي كوبا دو فوت. عرفت منين؟ من السطر الأول. بيقول je vous présente فريدريك، يعني أنا أقدم لكم فريدريك. ماله فريدريك؟ مون كوبان دو فوت، رفيقي في كرة القدم. إذا فريدريك وبرنار رفقاء في كرة القدم، الاختيار الأول. السؤال الرابع، دافيد دافيد عنده كام سنة؟ هو طبعا عنده 14 اللي هي كام؟ 14 الاختيار الثاني. الوثيقة اللي بعد كده ايميل من بريجيت @yahoo.com إلى نرمين @yahoo.com. الموضوع الأوبجي se présenter، يعني تقديم النفس. بقول بونجور جو مابيل بريجيت إيمار، يعني أنا اسمي بريجيت إيمار. جو سوي إليف أو ليسي ميشيلي، يعني أنا طالبة في مدرسة ميشيلي. نيس، في مدينة نيس. جو سوي باسيونت إي أوردوني، أنا صبورة ومنظمة. جي اون كوبين دو ليسي، أنا عندي رفيقة في المدرسة. Elle s'appelle أود، هي اسمها أود. Elle est intéressante et sociable، إنها ممتعة كده وسوسيابل، اجتماعية. Elle aime avoir des cybercopines françaises et anglais، يعني هي بتحب إن يكون لديها أصدقاء إنترنت فرنسيين وإنجليز. مين اللي كاتب الكلام ده كله؟ بريجيت. طب بريجيت بتكون إيه؟ هي كاتبة عن نفسها في السطر الثاني في البداية جو سوي باسيونت اي اوردوني. طب تعالى نشوف مين الإجابات اللي مكتوبة. مكتوب عندك كلمة اوردوني، الإجابة الثانية. السؤال اللي بعده، نقط ام افوار دي سيبر كوبين، مين اللي بيحب انه يمتلك أصدقاء على الإنترنت؟ هي أود الاختيار الأول. طب إيمار إيه نقط بريجيت. إيمار ده بيكون إيه؟ بيكون لو بير، والد بريجيت، عشان هي اسمها بريجيت إيمار، يبقى إيمار ده والدها. السؤال الأخير، ميشيلي إيه لو نوم دو. ميشيلي ده اسم إيه يا ترى؟ ده اسم ان ليسي، اسم المدرسة الثانوية. ننتقل دلوقتي للوثيقة اللي بعد كده اللي بعنوان سو لا تور إيفيل à Paris، يعني تحت برج إيفل في باريس. حوار ما بين جين وفيفيان. جين بتقول سالو مدام. فيفيان قالت بونجور. جين قالت quel est votre prénom، ما اسم حضرتك؟ فيفيان قالت جو مابيل فيفيان. ايفو، انا فيفيان، وحضرتك؟ فجين قالت جو مابيل جين. فوزيت انجليز، حضرتك انجليزيه؟ قالت نو ايطاليان، ايطاليه. راحت قالت فوز ابيتي او، حضرتك ساكنه فين؟ ردت وقالت ميلانو، يعني في مدينة ميلانو. جين قالت بيانفينيو ان فرانس مدام فيفيان، يعني أهلا وسهلا بك في فرنسا يا مدام فيفيان. ففيفيان قالت ميرسي جين او ريفوار، شكرا يا جين و او ريفوار. السؤال الأول، سو دوكيومون ايه؟
هذه الوثيقة بتكون إيه؟ بتكون طبعا ان ديالوج، الإجابة الأخيرة. مدام فيفيان إيه؟ مدام فيفيان بتكون إيه؟ طبعا لسه قايلين بتكون إيطالية، إيطاليين، الإجابة الأولى. Pour saluer Madame Viviane, جين دي لكي تحيي مدام فيفيان. جين قالت لها إيه؟ قالت لها طبعا بونجور، بونجور، الإجابة الأولى. السؤال الأخير في الوثيقة، مدام فيفيان أبيت مدام فيفيان تسكن فين؟ تسكن في ميلانو، الإجابة الثالثة. الوثيقة اللي بعد كده مكتوب نوم يعني اسم فرانسوا غرانييه، وليسي المدرسة، لافوازييه اسمها مدرسة لافوازييه. âge العمر 15 ans 15 سنة. couleur préférée اللون المفضل، le vert الأخضر. matière préférée المواد المفضلة أو المادة المفضلة، les maths الرياضيات. caractère الصفات، sociable et sympathique اجتماعي وكمان لطيف. copain du quartier رفقاء الحي السكني كام؟ 4، يعني عددهم 4. نيجي للأسئلة. لافوازييه le nom يعني اسم لافوازييه ده اسم ايه يا ترى؟ هو طبعا اسم ان ليسي، الإجابة التانية. السؤال اللي بعده، فرانسوا نقط لي مات. فرانسوا ايه المات بقى؟ طبعا هو بيحب المات لأنها تبع المواد المفضلة، فهنقول انه ام لي مات، ام لي مات، الإجابة التالتة. فرانسوا فرانسوا عنده ايه يا ترى؟ فكر كويس كده، هو المفروض عايز يقولك عنده 4 أصدقاء في الحي السكني، اللي هي فين؟ الإجابة الأخيرة 4 copains du quartier، 4 رفقاء في الحي السكني. السؤال الأخير، فرانسوا فرانسوا عنده كام سنة؟ عنده 15 ans 15 سنة، الإجابة الأولى. الوثيقة اللي بعد كده مكتوب بونجور تو لو موند، صباح الخير للجميع. جو مابيل لورا، اسمي لورا. جي اون نوفيل فوازين، عندي جارة جديدة. إل سابيل ماريان، اسمها ماريان. إل أدور لو باسكت، هي بتحب الباسكت. الجزء التاني من الوثيقة، سالو جو سوي بول، أنا اسمي بول. élève dans un lycée à Paris، أنا طالب في مدرسة ثانوية في باريس. j'ai 16 ans، عندي 16 سنة. j'ai 2 cyber copains، عندي 2 أصدقاء على الإنترنت. il adore le foot، بيعشقوا الكرة. نيكولا habite à Lyon، نيكولا ساكن في ليون. et ماتياس habite à Nantes، يعني ماتياس يسكن في نانت. الجزء الثالث من الوثيقة، سالو à tous، سلام للجميع. moi c'est نيكولا، أنا اسمي نيكولا. je vous présente مارلين، أقدم لكم مارلين. c'est une copine du tennis، إنها رفيقة تنس. elle est aussi une voisine du quartier، وهي أيضا جارة في الحي السكني. السؤال الأول، la voisine de Laura s'appelle، الجارة بتاعت لورا تدعى ايه؟ تعال نشوف لورا فين في الجزء الأول من الوثيقة. الجارة بتاعتها اسمها ماريان، يعني الإجابة التالتة. السؤال اللي بعده، ماتياس ماتياس بيلعب ايه؟ تعال نشوف ماتياس جه في أنهي جزء من الوثيقة. ماتياس جه في الجزء الثاني من الوثيقة وهو بيلعب كورة. عرفت منين؟ عرفت من الجملة اللي قبلها لما كان مكتوب il adore le foot، يعني هما بيعشقوا الكورة. هما مين ومين؟ هما نيكولا وماتياس، إذا ماتياس بيلعب كورة. السؤال الثالث، نيكولا أبيت، بيسكن فين نيكولا؟ تعال نشوف كده. برضو في الجزء الثاني من الوثيقة هتلاقي كلمة نيكولا أبيت ليون، نيكولا بيسكن في ليون، إذا هتختار كلمة ليون، الإجابة الثالثة. السؤال الرابع، نقط سيزون، في حد عنده 16 سنة، مين؟ بص كده هتلاقي بول. بول في الجزء الثاني من الوثيقة بيقول جي سيزون، عندي 16 سنة. بالنسبة للوثيقة اللي بعدها، شاتي سور انترنت، يعني دردشة على الانترنت. خلي بالك على الانترنت، خد بالك من الجملة دي لأن أكيد هيجي عليها سؤال. سيسيل وإما، سيسيل بتقول سالو، إما قالت موا جو سوي إما، إيه توا؟ أنا اسمي إما، وإنتي؟ قالت جو مابيل سيسيل. راحت إما قالت لها تو أو ليسي، أنت في مدرسة ثانوي؟ قالت وي.
طيب tu as des copines عندك رفيقات؟ قالت oui j'ai deux copines عندي رفيقتين، يبقى سيسيل عندها رفيقتين. اما قالت comment sont-elles يعني ما صفاتهم، ما صفاتهم. سيسيل قالت بقى ايه؟ جاكلين est une amie du lycée، الرفيقة بتاعتي دي اللي اسمها جاكلين هي صديقة في المدرسة الثانوي. elle est très gentille et serviable، انها ايه؟ très gentille جميلة جدا، و serviable وخدومة يعني تحب تخدم الناس. لوسي c'est une amie du basket، لوسي بقى دي صديقة في الباسكت. elle est ordonnée، هي بتكون ordonnée يعني منظمة. راحت إما قالت تشاو سلام. جاكلين اي سيسيل سون، جاكلين وسيسيل بقى بيكونوا ايه؟ طبعا بيكونوا دي زامي دو ليسي، رفيقتين في المدرسة الثانوي. عرفت منين؟ سيسيل بتقول ان جاكلين صديقتي في الثانوي، اذا هما الاتنين اصدقاء بعض في المدرسة الثانوي، يعني تختار الاجابة التانية. لوسي ايه؟ لوسي بتكون ايه يا ترى؟ بتكون ordonnée منظمة، اللي هي الإجابة الأولى، وهي جت في آخر كلمة في الوثيقة. السؤال السابع سو دوكيومون ايه؟ هذه الوثيقة بتكون ايه يا ترى؟ بتكون انشا يعني ايه؟ دردشة أو حوار على الإنترنت، اللي هي تشاتنج يعني بالإنجليزي. السؤال الثامن سيسيل سيسيل عندها ايه يا ترى؟ عندها كام رفيق؟ سيسيل بتقول في الوثيقة ان عندها رفيقتين، يعني هتختار الإجابة الثالثة دو كوبين، دو كوبين.